السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في كل مكان، ولأول مرة تشاهدوني فلا تنسوا اللايك والشير للفيديو والاشتراك بالقناة، وذلك تشجيعا لنا وتدعيما لنا على الاستمرار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقالنا دلوقتي حدود أسبوعين بنفكر هنروح فين كمصيف. ناس نقول اسكندرية، ومرة قلنا شرم الشيخ، وبعض الناس الغلابة اللي زيي برضو بيتمتع بالأماكن اللي بتبقى فيها شعبية زي راس البر وجمصة والحتت دي. وفجأة كلنا التزمنا الصمت فترة، نروح فين هنروح فين. وفجأة كلنا وبلا سابق انذار اتفقنا نروح اسكندرية، عروس البحر المتوسط، ونشوف أحلى بلد في العالم كمصيف. هي اسكندرية. أيوة أنا بقول اسكندرية، حبيبتنا وحبيبة العالم كله وحبيبة المصريين. وعلى طول كله جهز شنطته ورابط أحزمته ويلا بينا، وخدنا الطريق الجميل، أحلى طريق، وهو طريق جديد. تعالوا نتمتع بيه. طبعا احنا طالعين الفجر، وده وقت جميل جدا علشان نوصل لحبيبتنا وعروسة البحر المتوسط اسكندرية قبل شروق الشمس أو بعد شروق الشمس بشوية، ونتمتع بجمال الطبيعة واحنا ماشيين. وطبعا كلنا خدنا كل احتياجاتنا، وطبعا العيال نايمة ان بقالهم يومين منتظرين اليوم الجميل ده، يوم السفر. فيا رب كده يوفقنا ونوصل بالسلامة ونتمتع بيه. على أول طريق اسكندرية شوف الكباري الجميلة اللي هنتمتع بيها، والطرق الجميلة اللي هي فعلا بقت فخر من مفخرة المصريين وأمام العالم جميعا. طرق مؤمنة وجميلة وسريعة جدا، وكأننا في أحلى الدول أو طرق من أحلى طرق العالم كلها. يا سلام فعلا. خلينا نتمتع بالطريق وجمال الطريق المؤمن أمنيا وكل حاجة، ماشيين فعلا في أمان الله وحراسة أمن بلدنا. ربنا يحفظها دايما ويجعلها آمنة. هو ده بداية طريق وادي النطرون. كده طريق وادي النطرون بدايته من هنا. كده دلوقتي رايحين على العلمين صوبة النوبارية، وبعد كده بإذن الله هنخش على مدخل عروس البحر المتوسط حبيبتنا الإسكندرية. شايفين مدخل عروسة البحر المتوسط الإسكندرية وجماله وجمال الطريق؟ الله، حاجة جميلة. وفعلا
كلنا بنفتخر بالإسكندرية. يا رب دايما يحفظها لينا ويحفظ بلدنا دايما من كل سوء. ادي دخلنا كده في اسكندرية وبدأنا كده بمحرم بيك، وده شارع قناة السويس. شارع قناة السويس. شايفين جمال الاسكندرية؟ فعلا ليها حق الناس تقول احنا نسافر اسكندرية عشان نصيف فيها، حيث الجمال والهدوء برضه. طبعا شايفين جمال ميامي وسيدي بشر والممتازة، وكده داخلين على أول مدخل المعمورة هنجد مزلقان قطر. داخلين على معمورة الشاطئ بنجد في شريط قطر، وده قطر داخلي داخل اسكندرية، وطبعا بيزيد جمال المعمورة وليس بيقلل منها، وفعلا منظر جميل ورائع. وبعد كده هنبدأ نخش على المعمورة. طبعا كلنا شايفين العربيات والسيارات والميكروباصات اللي بتعدي مزلقان القطر، اللي بيزيد جمال مدخل المعمورة. وشايفين النخيل الجميل اللي بيحوط بمدخل المعمورة، والمباني الجميلة والحديثة. كده شايفين أحلى مكان في عروس البحر المتوسط الإسكندرية، وهو شاطئ مدخل شاطئ المعمورة اهو، عشان يمتعكم مدخل الجميل والعرض، وفعلا كله جاذبية. طبعا كاميراته العالية باين اهو، وادي المدخل كل شوية بنقرب منه اهو جميل. ليه مخرجين للعربيات ومخرجين للمصيفين. طبعا باب خروج للعربيات وباب خروج للمصيفين، وبالعكس باب دخول للمصيفين وباب دخول للعربيات. وطبعا انا شايف البوابات كلها محكمة ومؤمنة تماما، وده كله لمصلحة وخدمة الزائرين والسياح.